بسم الله الرحمن الرحيم. يا عالم يا حاكم لا إله إلا أنت، يا رفيع يا منيع لا إله إلا أنت، يا مبيد يا ودود لا إله إلا أنت، يا ظاهر يا باطن لا إله إلا أنت، يا مبدئ يا معي لا إله إلا أنت، يا مهيمن يا عزيز لا إله إلا أنت، يا سلام يا مؤمن لا إله إلا أنت، يا مستغفر يا مفيد لا إله إلا أنت. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو الكبير العزيز، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. إن مع العسر يسرا، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، فتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. اللهم إني أسألك باسمك العظيم، باسمك العظيم الأعظم، ورضوانك الأكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم يا ذا العرش المجيد، يا بعيد يا قريب يا ذا العرش المجيد، يا مبدئ يا معيد يا ذا العرش المجيد، يا رحيم يا رحمن، يا مدبر يا شديد يا ذا العرش المجيد، يا خالق يا بارئ يا ذا العرش المجيد، يا ملك يا قدوس يا ذا العرش المجيد، يا سلام يا مؤمن يا ذا العرش المجيد، يا رحيم يا رحمن، يا حسيب يا بديع يا ذا العرش المجيد، يا جبار يا متكبر يا ذا العرش المجيد، يا مصور يا مفيد يا ذا العرش المجيد، يا مهيمن يا عزيز يا ذا العرش المجيد. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا ودود يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما تريد، أسألك بإذنك الذي لا يرام، وملكك الذي لا يضام، وبنورك الذي ملأ الأرقان أرشك، أن تكفيني شر هذا اللص، يا مغيث أغثني يا مغيث، يا مغيث أغثني يا مغيث أغثني. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته.
الظلمات ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عن من سواك اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني الله ربي الرحمن الرحيم يا الله يا رحمن أستغفر الله من كل ذنب يا رحيم يا كريم أستغفر الله من كل ذنب الله ربي الرحمن الرحيم يا هادي يا باكي أستغفر الله من كل ذنب يا خالق يا بارئ أستغفر الله من كل ذنب يا جمال يا جلال أستغفر الله من كل ذنب الله ربي الرحمن الرحيم يا فتاح يا مرتاح أستغفر الله من كل ذنب يا وهاب يا تواب أستغفر الله من كل ذنب يا جليل يا جميل أستغفر الله من كل ذنب الله ربي الرحمن الرحيم يا باعث يا بارس أستغفر الله من كل ذنب يا مصور يا مقدر أستغفر الله من كل ذنب يا معبود يا موجود أستغفر الله من كل ذنب رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي التول لا إله إلا هو إليه المصير رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين اللهم اجعلني فرجا ومخرجا وارزقني خيرا من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد اللهم إني أسألك الأمن والإيمان في الدنيا والآخرة يا حي يا قيوم يا مالك يا قدوس يا مالك يا قدوس يا حي يا قيوم يا سلام يا مؤمن يا حي يا قيوم يا مهيمن يا عزيز يا حي يا قيوم يا جبار يا متكبر يا حي يا قيوم يا خالق يا باري يا حي يا قيوم يا مدبر يا شديد يا حي يا قيوم يا بعيد يا قريب يا حي يا قيوم يا مجيب يا رقيب يا حي يا قيوم يا حسيب يا بديل يا حي يا قيوم يا وكيل يا كفيل يا حي يا قيوم يا ظاهر يا باطن يا حي يا قيوم يا قاضي يا عادل يا حي يا قيوم يا كبير يا متكبر يا حي يا قيوم يا مصور يا مفيد يا حي يا قيوم
قيوم يا محمود يا معبود يا حي يا قيوم يا باعث يا وارث إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه غير مقفي غير مقفي ولا مودع ولا مستغن عنه ربنا سبحان ذي الجبروت والملكوت والكبرياء والعزمة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون سبحان الله وبحمده عدد خلقه ولدى نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا